هلا متابعيني في سناب شات والتيك توك واليوتيوب والانستغرام. هنا لازم اسوي، لازم تنزلها كثير. ها لازم ننزل، بعدين اسوي دفان ها عشان يدخل سيارة. انت نزلتها كله بلدورة صح؟ اكيد. طيب ايش باقي؟ ما باقي. ها؟ كيف بعدين صبه؟ ما يبغى كلام، يبغى صوصون. ايه عشان ما في كسر. لا سيارة ما دق دق. ايه احسن نزل. ايه ممتاز. سعودي كلام كذا.